هاي شنو؟ اتحداكم تعرفونها هاي شنو، وشوفوا منو راح يطيح بيها. انتظروا الستوريات للاخير. زوين جاي يسوي؟ شايف هذا مقشر يطلع الوجه يلمع يلمع. مقشر مالي مال حب مال كلف مال نمش. هذا هسه راح اجربه على عبود سماره، راح يطلع على اليمن على اليمن على اليمن على عبود سماره راح اجربه. شوفوا ايش راح يطلع. كملوا ستوريات عبود. وين راح عبود؟ جبت لك منتج راح يقلب القلب. يا تعال صور والله بشرتك صورها، قرب علي شوف بشرتك عبود. لا لا تعبانة تعبانة عمي بس شوفوا هاي قدامكم راح نجربها. هذا منتج راح يقلب هذا قلب. زين روح العب حلو. اقول لك راح يصير تموت، يقول يصير حلو. زين هذا يروح السواد، هذا السواد والكلف كله راح يصير ابيض. من يخدم الشيطان. هسه راح نجرب انت تعال خلينا خلينا. زين والمسكين يقول لك انا جربت اسوي شلونه؟ تفح. ها؟ راح اتفحك التفح. راح اتفح عبود التفح. يستاهل عبود. هو ايش نفس الكركم. هذا نفس الكركم عبود. سمكي عندك سوي؟ ها جديد جديد. لو صرت هندي بالا. عبود قاف اصبر. طب عيوني. خليه يطب عيونك بسنونك. سد عيونك سد عيونك سد عيونك. اي حيل حيل فركز. ترى ايش وجهك؟ اي تاير. من هسه طلع حلو عبود. لا بروح ابوك باع لوسك شلون جاي يطيح بيد بويق باع باع شو لوسك شوفه بعيونه. هذا لوسك سواه شو؟ شو زلزال قام يصيح. شنو هذا؟ ما حلقك شو ماله صار؟ هو حلقة قام يصب بصل. شو هالريحه؟ خليها حلقك يا خوقه. حلقك ايش فيه حلقك؟ سد عيونك سد عيونك. منتج هذا منتج هذا منتج عالمي درجه اولى. وطب خشمي. ارفع راسك ارفع راسك. ضل هيك يلا. خلي وجهك هيك خليه ربع ساعة. اي كل شيء لا تدلق يلا. حلقي حلقي لا تفتح حلقك سده سد حلقك. طيب صار نص ساعة رافع راسه. عبود اغسل وجهك عبود. يلا عبود. يلا قوم اغسل قوم. صار لك 20 دقيقة. يا بنت شنو نازف دم؟ رافع خشمك. لا لا برا تعال برا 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 روح غسل روح هناك هناك على ذيك المغسلة روح. شوف المنتج. طاح بعد وسخ حتى على كيف شوي. افرك بيه افرك بيه افرك. افرك افرك حيل. اي افرك وجهك حيل افرك وجهك باثنين ايديك بيه. باوع باوع بالله. اي افرك افرك وجهك. فركه راح يطيح. شوف هو هذا الوسخ كله طاح. هذا الوسخ عبود. حتى اسود طاح. والله وسخ. اسود وسخ. شنو؟ ولا قام ما يبين هذا. وين هو عبود؟ وين يا زيوني؟ ولا قلت وين؟ تعال بقى تعال يا ابني تعال. تعال ايش فيه ما يطيح؟ شنو؟ غسل حيل. ابوي رجع وجهي الاصلي. رجع وجهي الاصلي. اجيب لك منتج ثاني. شنو منتج ثاني؟ تجيب معاك انت حتحط قاعد هاي. هذا بغاز يطيح. هذا اللي بغاز. مولد؟ اي هو غاز بنزين. بالعمي طب بالعومي. اي هو حطيه يطيح. على ايش فيه؟ يا اخي عبود شنو؟ ما يطيح ما يطيح ما يطيح. يا اخي سويت بالولد انت ما قلت سويت بالولد. غسل حيل. اي والله صار اخضر. اسود طاح. والله وسخ. اسود وسخ. منتج اصلي شلون طيح الوسخ ماله. يا ابو شنو هو؟ شنو عبود؟ شنو؟ غسل ايديك. غسل ايديك غسلها اي حيل. شو بسوي؟ يفرق حيل يلا. يطيح. ولا يطيح بس اغسل حيل. ايه ايه اغسل ايه. حتى على الباك حتى على الباك. ايه ايه ايه. والله باوع باوع. يا اخي بس غسل حيل. ما يطيح ما يطيح ما تعال اسمع تعال. شنو الما يطيح؟ ما يطيح ولا شنو الما يطيح؟ شنو؟ هذا الخطة كان وجهي. ولا بنزين حتى شو بنزين. تحرقني. ولا يسمح بنزين. عم رجع الاسود. ما اريد. يا اخي روح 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 بنزين طب اسبح قوم. يلا تعال اسبح روح اسبح سبحه زوين. عم دهيتك. طب اسبح. طب اسبح روح اسبح. شنو؟ يصير ابيض ولا؟ شنو ما شنو؟ ما تسمع. يخاف من الماء. انت اخاف من الماء، انا احسن معنا. ولا قوم اسمع، قوم. لا عبود عبود عبود، شنو الفرق انت والغنينه؟ طب اسمع ولك، طب اسمع، طب موتتنا. افرق وجهك، تلفنا. يلا افرق، يلا افرق. الحمد لله على السلامة عبود. يا سلام، سبح الميكرون هذا اللي حبيبي مع الحمامات. مرافق سبح لي. ليش؟ ما كان وجهه اسود ولا هاي الطرقه. هسه طاح لو لا؟ شنو؟ مزروبه. شنو المزروبه؟ الحلجه. وين المزروبه؟ والله شنو؟ ولا كان وطن في الجزائر والله. ولا كان يشتغل سطح لو لا؟ بيش فركت؟ مكرود، سبح المكرود الله يتك. سبحك. هو هذا شوي. ليش؟ شنو؟ مزروبه. شنو المزروبه؟ الحلجه. وين المزروبه؟ والله شنو؟ ولا كان وطن في الجزائر والله. ولا كان يشتغل بيه. عبود ايش طالع تخبل؟ حسين يلا شنو القلبية تخبل؟ هذا ايش طالع؟ بس رقص رقص. يلا مشينا بيه للجزائر والله. ها شنو هاي؟ هاي جايبه وياك من البيت؟ هاي وين مشتغل بيه؟ بالله. ها؟ لا على طالع تموت ما شاء الله القلبية تخبل عليك. وعليك. بس اكيد لازم. فشلونا. ابو عباس على السفر. ايش فيه؟ ايه يابا. شنو؟ ها؟ شنو؟ شو اسمه؟ ريزو. ريزو. يا راح يسافر عبود. عبود يا راح يسافر. مش وقت تروح. شنو؟ فرصة بالعمر. شنو؟ شنو؟ يا ايش فيك عبود؟ وين ضايج؟ يا اخي ريزو. يا يا كريم. انت شو سمنان؟ علي من؟ يا هو وين من تحكي؟ ما ادري. من طيارتك؟ دقوا له فيزا؟ حاله حاله وزير. الجماعة وين طول؟ شنو ابو ايش فيك؟ انا على السفر. ياكل ريزو ها؟ اي بس والله لبسي. هذا حضر روحك ان شاء الله الاربيل. والله هذا ميدو بحلق الفاهي واثق رايحين الاربيل وانت باقي هنا جايهم. جبتهن وياك كثرت؟ طلعهن؟ اي خلينا نشوف ايش قد جايب. يا علي شنو؟ 6000. لا اللي تاخذ وياك على طول ما طالع تشوف هاي القلبية. اي قلنا جايك مسعود الغالي هاي القلبية راح يسفر. انت جايب هذا وياك رايح الاربيل؟ اي والله. ها؟ اي والله. والله تريد طيران؟ اي VIP. لا ابو لا. انت لا؟